حسين اللي جاء واجب ابزياه حواله. قال كبيرة وقال شايب. وشايبنا حسين بن ناجي هجم منا كلنا. والله صار. طيب روسك. يا ابو حسين ولك تقدير عند اخوانك وبني عمك وعند عانيك. العشاء قعود وتفاجئنا به حسين بن ناجي. والله اني ما شفت ولا دريت الا هو داخلين عليه. وبزيه ولا جات الحاضرين كلهم. صلوا على ابن غوجة وقوم. اول يوم واجبك يا ابن لجعة، انت هو اللجعة. صغيركم قبل كبيركم. عقاب وابن غوجة معكم ومن حضر. هذا جاء هنا عندكم. انتوا وافقوا. طالبينكم بالله. يا اخواني مرحبا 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 يا عز. معنا بن حمد. عمدة المخيم. في الله دار. مشتركين كلنا. لا صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اول شيء الله يطول اعماركم يمنعكم من الوقفة وكرمتكم وافيه. واما ابو ناجف ماني راد لا مردودة منه او سلامتكم. صلوا على النبي. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الله يجمعنا وياكم في مقر رحمته. هذا الوجيه لما شاف الرجال شاف بني عمه مجتمعين والله العظيم منه يزيد فيه العلم، لان الرجال اللي ما فيه خير. صلوا على النبي. اجتمعت في هذا المطاليق لا انتم يا ربعنا ولا المطيق اللي خلطكم وجعله ما يخلطكم ضعيف في العلوم الطيبة. قولوا لا اله الا الله. او عند ما يختم علمنا بكرامة شايبنا رفيقنا بن عمنا عندكم يا اخواننا وعند عوانينا المطاليق. قولوا لا اله الا الله. على كم الشحم. فالاد مرزوق يقول الاد مرزوق مرزقين ولا.